أهلا بيكم في الجزء الثالث والأخير من سلسلة إزاي تعرف تشتري مطبخك. بعد ما وضحت للعميل إيه هي أهم ملاحظات تشطيب وتصميم المطبخ بس لسه ما جاوبتوش على سؤاله، فشكله كده ابتدى يزهق. الله يبارك لك يا باشمهندس. الله يخليك، معلومات والله حلوه، انا استفدت منها. جميله، المعلومات جميله جدا والناس كلها تستفيد منها، بس يا ريت الله يخليك تقول لي بقى يكلفني كام؟ لا، لسه برضو مش هنتكلم على تكلفة المطبخ. اللي حاجة طبعا الأهم اللي احنا لسه محتاجين إن احنا نتكلم فيها وهي الخامات. الخامات بالنسبة للأخشاب طبعا بحرها واسع جدا، وعشان نعرف تفاصيل كل الخامات دي محتاجين يمكن نعمل فيديو ولا اتنين عشان أقدر أشرح لكم الخامات دي عبارة عن إيه وتفاصيلها إيه بالظبط. لكن طبعا هي مش دي فيصل الحكاية، إن أنت لو عرفت الخامات كلها هتقدر إن أنت تختار خامة كويسة وتنفذها ويبقى مطبخك كويس. مش ده فيصل الحكاية خالص. الفيصل في الموضوع كله المكان اللي هينفذ لك الخامة اللي أنت عايز تختارها دي. أنت ممكن تختار خامة الناس كلها مجمعة عليها بس تروح لمكان وحش، فبالتالي يعمل لك الخامة تشطيبها أي كلام، فالمطبخك يبقى كله مش بالشكل اللي أنت كنت عايزه. فأنا عندي ليك نصيحة مهمة جدا، والنصيحة دي عامة لو أنت هتشتري حاجة أنت ما بتفهمش فيها أو مش عارف أي حاجة فيها، خاصة زي موضوع الأخشاب والأساس والمطابخ والكلام ده كله. أول حاجة إن أنت ما تفتحش السؤال إن أنت عايز تعمل حاجة دي على البحري قوي، زي مثلا إن أنت تكتب على النت إيه هي الخامات أو إيه هي الأماكن الكويسة. انت ممكن تختصر الموضوع ده بان انت تسأل كل الناس اللي انت ممكن تثق في رأيها من اللي حواليك، من قرايبك، معارفك، جيرانك، اصحابك. حد مثلا لسه انت عارف ان هو لسه مثلا متجوز جديد، حد كان لسه بيغير مطبخه، فبالتالي انت لما تروح للناس دي وتسألها هيرشح لك الخامة والمكان الكويس، وده بناء على ان هو اتعامل مع المكان. فبالتالي هو اتعامل مع المكان وانت بتثق في رأيه، فبالتالي انت هتروح وانت مغمض خلاص، انت عرفت المكان ده كويس، وصاحبك او قريبك او معرفتك اللي هو نصحك بيه هو اوريدي اتعامل معاه فبيرشحهولك. دي اول حاجة. تاني حاجة ان لو انت برضو ما استقرتش من خلال الناس دي ان انت رسيت على خامة او مكان كويس، شوف مكان يكون قديم وكبير. قديم وكبير بمعنى ان المكان ده شغال بقاله سنين، كبر على مر الزمان، فبالتالي المكان ده ناجح وموجود من زمان، فبالتالي المكان ده يبقى ثقة ان انت تعمل عنده المطبخ بتاعك. ولما تروح المكان ده وان انت استقريت خلاص بقى ايا يكن الوسيله، استقريت على المكان هتعمل عنده المطبخ بتاعك ده، خليه هو يرشح لك الخامة. يعني انت روح وقول له والله انا عايز مثلا خامة يبقى شكلها 1 2 3 وانا ميزانيتي قد كده، فبالتالي هو هيرشح لك الخامة، بس احنا ضمننا ان هو هينفذ لك خامة كويسة وينفذ لك خامة بتشطيب كويس. بالتالي هو لا يمكن يغشك في سعر او يغشك في خامة او يغشك في تشطيب ويضحي بسمعته واسمه علشان خاطر مطبخك انت بس. بالنسبة لي ملخص ان انت تقدر ان انت توصل لمكان وتشتغل معاه وتعمل عنده المطبخ بتاعك. لكن كنصيحة مني بالنسبة لموضوع الخامات ده، أنا ممكن أرتب لك الخامات كأخشاب بالنسبة لخامات الضرفة اللي هي بتفتح وتقفل، لأن احنا خلينا متفقين والحاجة دي ما فيهاش تهاون إن العلب الداخلية أو الشاسيه الداخلي بيبقى عبارة عن خامة اسمها كونتر، خشب الكونتر. خشب الكونتر ده بيبقى عبارة عن وصلات أو حاجة اسمها سدايب من الخشب الطبيعي ومكبوس عليها سواء أبلكاش أو فورمايكا أو HBL، تمام، اللي هو القشر الصناعي. ممكن يكبس عليه قشره طبيعي، لكن الخشب الكونتر ده ضروري هو اللي بيتعمل منه الشاسيه او العلب الداخليه، لان ده الخشب الوحيد اللي هو يقدر يستحمل كميه المسامير والتجميعه بالنسبه للبوكس اللي انت بتشيل فيه المطبخ بتاعك. لكن خليني ارتب لك بقى خامات الظرف من الاعلى والامتن والاغلى، تمام، فيما اقل بالنسبه للمسميات بتاعتها، عشان برضو ان انت تقدر ان انت تبقى عارف ايه هي الحاجات اللي انت تقدر تسال عليها لما تروح اي معرض عايز تشتري منه المطبخ. اول حاجه انت ممكن تسال على حاجه اسمها خشب ارو مسيف. ارو مسيف ده اللي هي بتبقى عباره عن الضرفه كلها خشب ارو، متانته وعمره طبعا اطول بكتير من اي خامه تانية بالنسبه للاخشاب. تقدر ان انت ممكن تشطبها زي ما انت عايز، سواء الوان خشبيه او الوان صريحه عادي. اللي بعديه على طول ممكن تعمل خشب ارو برضو، بس قوايم ارو وحشو MDF. يعني القوايم نفسها بتبقى مجرد ان هي خشب طبيعي، لكن الحشو اللي في النص هو ده بيبقى MDF، فبالتالي بيقلل معاك في السعر شويه، لكن طبعا برضو بيبقى عمره ومتانته اعلى كتير.
بعدها على طول ممكن تعمل ضرفه ساده بلين. تمام، ضرفه بتبقى عباره عن كونتر قشره ارو، يعني كونتر بيتكبس عليها القشره الارو وانت بقى بتلونه زي ما انت عايز. بيبقى فيه تشطيب حاجه اسمها اسطر وفي حاجه اسمها شروازيه، ممكن تسال على تفاصيل حاجات زي كده لما تخش المعارض. بعديها على طول بنخش بقى في الكاتيجوري بتاع القشره الصناعي اللي هي زي الاتش بي ال. الاتش بي ال من اشهر الخامات بالنسبه للقشره الصناعي اللي هي بتتكبس على كونتر، وفي منه الوان كتير، بس طبعا يمكن العيب الابرز فيه ان هو الوانه كلها مط اختصار لمطفي، يعني تقريبا 90% من الوانه مط. لكن كجوده ومتانه طبعا بما انه هو بيتكبس على كونتر فبيبقى برضو المتانه بتاعته حلوه جدا. بعديه على طول بيجي البولي لاك. البولي لاك ده من انواع برضو القشره الصناعي، وبيبقى كله لامع ولمعته بتبقى مميزه جدا، وبس بيتكبس على MDF، وده احسن له لان في ناس ممكن تخدعك ويقول لك احنا عاملين البولي لاك على كونتر. البولي لاك على كونتر بيظهر فيه تعريجات في اللمعه بتاعته، ما بيبقاش مدي الشكل اللامع اللي احنا عايزينه اصلا ومختارينه عشانه. فبالتالي MDF هو الخشب الامثل اللي هو بيتكبس عليه البولي لاك عشان يدي سطحه اللمعه بدون اي رتوش او بدون اي تعريجه في اللمعه تقدر ان هي تبوظ الشكل بتاعه. وفي ناس بتعمل HBL مع بولي لاك اللي هو تداخل ما بين المط وما بين اللامع، وده شكله برضو بيبقى كويس جدا وبيدي كونتراست في الالوان وفي الشكل النهائي حلو قوي. وده طبعا يمكن بالنسبه للخامات. ونخش على النقطه اللي بعدها، وان احنا بقى ازاي نقدر نقيس المطبخ ونعرف تكلفته عامله ازاي. يلا بينا، خلاص اهو جينا بقى ايه للسعر، وهنتكلم في السعر ونتكلم في التكلفه عشان نقدر ان احنا نحسب المطبخ بتاعنا حسب التصميم هيكلفنا قد ايه على حسب طريقه القياس اللي بتستخدمها الشركه اللي احنا هنتعامل معاها. طرق القياس اللي بتستخدمها كل شركات المطابخ واللي بينفذوا مطابخ في السوق هي ما بتخرجش عن 3 طرق، وخليني اشرح لكم عملي ازاي ان احنا نقدر نفرق بين الثلاثه دول علشان تقدر توصل لك الفكره بالظبط وتعرف تحسب المطبخ بتاعك اثناء التصميم وقبل التنفيذ ان شاء الله. الطريقة الأولى معانا وهي المتر الطولي. المتر الطولي ده ببساطة مثلا لو خدنا المطبخ اللي قدامنا ده على سبيل المثال، طيب المتر الطولي ده بمعنى ان احنا ببساطة كده بناخد المطبخ بالطول، يعني احنا بناخد المطبخ كده مثلا بالطول، نشوف مثلا عرض الوحدة دي قد ايه زائد عرض الوحدة دي زائد دي لغاية الحيطة وهكذا من الحيطة التانية. تمام. فبالتالي مثلا احنا طبعا لازم نعرف ان اي اجهزة محطوطة بتتخصم مساحتها، يعني مثلا بوتاجاز، غسالات، تلاجة، كل ده بيتخصم مساحته طبعا من الايه من اجمالي المطبخ لما نيجي نسعره. لكن لو دولاب مثلا فيه ميكروويف وفيه فرن طبعا ده بيتحسب عادي، الاجهزه دي بتبقى محطوطه جوه خشب فبتتحسب. طيب المتر الطولي على سبيل المثال بالنسبه لو احنا اتكلمنا مثلا على المطبخ ده مثلا عندنا حيطه 2 متر 40 في متر 40. المتر الطولي احنا بنجمع ال 2 متر 40 دول زائد متر 40 يدونا 3 متر 80. يبقى كده ده الايه الحساب المتر الطولي بالنسبه للوحدات اللي تحت. بس نخلي بالنا من ملحوظه مهمه جدا وهي الجزء الكورنر. دايما معروف ان عمق الوحدات السفليه بيبقى 60 سم، فاحنا لما جمعنا 2 متر 40 زائد متر 40 كده احنا حسبنا الحيطه دي من اولها لاخرها والحيطه دي من اولها لاخرها، فبالتالي احنا حسبنا الجزء الكورنر ده مرتين اللي هو عباره عن 60 سم. فلما نيجي نجمع المتر الطولي للمطبخ بالنسبه للوحدات السفليه هو 2 متر 40 زائد متر 40 ناقص 60 سم علشان ما نحسبهوش مرتين. يعني اجماليا كده لو احنا قلنا 2 متر 40 زائد متر 40 يبقى 3 متر 80 ناقص 60 سم يبقى كده 3 متر 20. ده بالنسبه للوحدات السفليه. طيب الوحدات العلويه لو هنلاحظ هنا نلاقي فيه شفاط، فالشفاط ده طبعا مش هيتحسب مكانه، المشفاط ده واخد حوالي 60 سم. طيب 2 متر 40 زائد متر 40 زي ما قلنا يبقى كده 3 متر 80 ناقص 60 يبقى 3 متر 20. وكذلك الجزء الكورنر ده برضو، الجزء الكورنر بالنسبة للوحدات العلوية بيبقى خصم 30 سم، تحت بيبقى 60 فوق بيبقى 30. فاحنا قلنا 3 متر 80 ناقص 60 يبقى 23 ناقص 30 يبقى 2 متر 90. يبقى احنا كده عندنا 2 متر 90 متر طولي الوحدات العلوية و3 متر 20 الوحدات الايه السفليه. ده كده بالنسبه للمتر الطولي لو احنا هنيجي نحسب المطبخ. وطبعا لو المطبخ متكرر على كذا حيطه احنا بنخصم الكورنر ده مرتين لو هو مثلا متكرر في كورنر تاني من اليمه التانيه. طيب الطريقه التانيه وهي المتر المربع. المتر المربع دي برضو في ناس كتير شغاله بيها، وهي عباره عن ان هو برضو بيجمع المتر الطولي بالنسبه للوحدات، سواء مثلا الوحدات السفليه زي ما قلنا ان هي 3 متر 20 بس ده بياخدهاش 3 متر 20 زي ما هي، لا بيضربها في الارتفاع. ده كده المتر المربع اللي هو العرض في الارتفاع. فاحنا قلنا مثلا 3 متر 20 في الارتفاع هنا اللي هو 85 سم،
فالاجمالي بتاعهم بيدينا حساب المتر المربع بالنسبه للوحدات السفليه. والوحدات السفليه غالبا اللي بيشتغل متر مربع في مصر بيبقى الارتفاع 90 مش 85. فوق بقى بيبقى مختلف من معرض للتاني، في بيعمل 70، في بيعمل 80، في بيعمل 90، على حسب برضو ما انت عايز الوحدات العلويه قد ايه. فاحنا لما جينا جمعنا كنا احنا قلنا 3 متر 80 ناقص 60 و60 متر و20 يعني 2 متر 90 في 70، 2 متر 90 في 70 كده بقى احنا خدنا الايه المتر الايه المربع. وسواء بالنسبه للطريقتين دول، في بيحسب تحت لوحده وفوق لوحده زي ما احنا حسبنا كده، وفي بيحسب الاتنين على بعض. تمام. وعشان ادخلكم في سكه ان احنا نحسب الاتنين مع بعض هندخل في تفاصيل كتير جدا بالنسبه للطريقه الحسابيه. فعشان كده نصيحه لما تروحوا لحد قول له انا عايز احسب اللي تحت لوحده واللي فوق لوحده، ما تقوليش الاتنين على بعض كام، عشان تقدر تحسب زي ما انا علمتك كده سواء بالنسبه للمتر الطولي او المتر الايه المربع. تالت طريقة ودي آخر طريقة معانا، ويمكن ناس قليلة جدا في مصر اللي بيشتغلوا بالطريقة دي، وهي بالوحدة. بالوحدة بمعنى ان احنا مثلا لو جينا حسبنا مثلا سي وحدة زي دي 80 سنتي في ارتفاع 70، معمولين مثلا حاجة اسمها قلاب اللي هي ضرفة بتفتح لفوق، معمولين فيهم ازاز، فبيقول لك والله هي بالشكل ده بالخامة اللي انت اخترتها، سواء خشب طبيعي، سواء ان انت هتعملها HBL، سواء ان انت هتعملها بوليلاك، مثلا الوحدة دي بالشكل ده يبقى سعرها 1000 جنيه مثلا. والوحدة اللي جنبها دي كورنر مثلا معمولة من خامة معينة يبقى سعرها مثلا ايه 700 جنيه، واللي جنبها دي مطبقية مثلا دي 500 جنيه، واللي هنا دي مش عارف قد ايه كذا. وكل وحدة على حسب حجمها. طبعا الوحدات السفلية بتبقى اغلى شوية عشان العمق بتاعها بيبقى كبير، والادراج طبعا بتبقى اغلى برضو عن الظرف لان مجرى الادراج بتبقى اغلى من المفصلات العادية. لكن دي انت ما تقدرش تحكمها لان هو ده بيبقى حاطط زي لستة معينة من كل خامة وشكل الضرفة بيبقى عامل ازاي وطريقة فتحها وقفلها والكلام ده كله، فدي انت غالبا مش هتعرف تحسبها. لكن سواء على الطريقتين التانيين، سواء اللي هو المتر الطولي او المتر المربع، دول زي ما انا علمتك كده تقدر ان انت تحسب المطبخ ازاي بالظبط، وتقدر ان انت تعرف سعر المطبخ على التصميم وانت معاك المقاسات قبل ما يتنفذ بسعر كام لما تعرف سعر المتر سواء الطولي او المربع. عايز برضو انصحكم بان في اسئله مهمه لازم لما بتزوروا المعارض بتاعه المطابخ برضو لازم تاخدوا بالكم منها، وهي زي ان اول حاجه مده الضمان بتاعتنا قد ايه، ودي تبقى مكتوبه في العقد اللي هيتعمل ما بيننا وما بين الشركه، ولازم يبقى في عقد واضح فيه كل التفاصيل وتتاكد من الاكواد اللي انت اخترتها بالنسبه للالوان علشان ما يجيلكش حاجه مختلفه. تاني حاجه سعر المتر شامل ايه وغير شامل ايه، وده مهم جدا علشان لما تيجي تسعر المطبخ تتفاجئ ان السعر اعلى من اللي انت حسبته، فبالتالي تسأل ده في ايه يقولك ان احنا عندنا بند ده زيادة والبند ده زيادة والبند ده زيادة. فلا، تسأل سعر المتر شامل ايه وغير شامل ايه عشان تعرف تحسب المطبخ مظبوط. تالت حاجة نوع المفصلات والمجرى بتاعت الادراج ايه، لان المفصلات دي بتبقى عبارة عن عصب المطبخ، هي اكتر حاجة بتشتغل معانا الفتح والقفل، فبالتالي المفصلات دي ما تخرجش عن انها تبقى ايطالي تركي الماني، طبعا بتبقى اعلى حاجة، لكن الصيني ده مرفوض تماما. وفي النهاية يا رب أكون فدتكم ولو بجزء بسيط يقدر يرتب معاكم أولويات قرار الشراء بالنسبة للمطبخ بداية من التشطيب والتصميم والتسعير. ولو أي حد عنده أي استفسار عن المطابخ بالنسبة للتصميم بالنسبة للتنفيذ ممكن يتواصل معايا من خلال الكومنتات، وأنا إن شاء الله هرد عليه في أسرع وقت. وأقدر أفيدكم كمان لو أي حد محتاج يعرف أماكن بتنفذ مطابخ خشب بجودة وبيراعوا ربنا وبذمة عالية، أقدر برضو إن أنا أرشح لكم أماكن تكون كويسة. فاتواصلوا معايا من خلال الكومنتات وانا هكون تحت امركم ان شاء الله. واخيرا عشان يوصل لكم بعد كده كل جديد من عندي بالنسبه لقصص ومعلومات وحكايات تقدر تفيد الناس وتفيد المجتمع بشكل عام، يا ريت ما تنسوش اللايك والسبسكرايب وتفعيل الجرس. واشوفكم الفيديو الجاي على خير ان شاء الله، وخير ختام الصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم. سلام.